كونك فلا ترتاح دعوة نبي عليك، ولو تشهب السواك ما يعرف ايش بيك. ما عذرك يا لن الخلق ناقت بحقد وانطرت سواد الليل. لو انك جاي راكب ظهر ناقة رسول الله فلا لك عذر بيه. الله. حاديهم اعبر صوب وانا الشرت بيد، رد بيهم الهل صوب كون ابن جاويد. ورا ضعنك بكيت ونوق داريت، بحيث شالتك بهداي. وثلاث مرات لي الوجه دارت الناقة السامعة وحنت علي. الحاديهم اعبر صوب من اشرت له، رد قال لي شنو تريد بس ما قلت له. ترف لا تخفي بالمضموم ناقة بلسانك والحكي الياذيك. ناقة. ألف ناقة وعرفت آثار ناقة عليها انت بتراف السير هي. الله. وعندك شغيلة وياي بس مستحيها، شنو اللي ببالك قول وانا بدي بيها. الحكي اللي ما بين عيونه.